حيد يديك على الحوت. فوقت بحال هادي السردين كيهرب، كيعطي راسو جوايه اخرى. هادو راه واقيلا غير وليداتو اللي تهلكوا من الجفاف. السي راه حنا اللي ميتين بالجوع والجفاف وقوالب الشلابيه. شغلك هذاك. فين هو الرئيس؟ انا هو الرئيس رامسي. شحال هنا؟ 3 طن. علاش 3 طن؟ علاش؟ كاين 4 طن، جوج شباكي فيهم 2 طن في الوحدة هي 4، ماشي 3. قلت لك اسيدي 3 طن، انا هو الرئيس اسيدي هنا. ما بعيدة غير تادله، والميزان ها هو، خصنا غير نتفاهموا. الميزان؟ وشكون اللي قال لي ذاك الميزان مقاد؟ شكون؟ رد بالك دير فمك الجام، راه كتكلم على الميزان ديال الدولة، نقدر نجرجك في المحاكم. وزيدون انا باغي نعرف راسي مع من كنتعامل. السي راه كتعامل مع اكثر من 30 صياد وراهم رواح وفم خصهم ما يتكال. راعي شوية راعي شوية، بركة ما تتكلم باسم الناس اللي الله يعمرها دار. وزيدون هما ما عندهم ما يديروا هاد التبرغيز ديالك، ما فيهم ما يشوفوا راسهم بيطين كينشوا الدبان. اوه على فضولي. امدرا سيدي فين وصلنا؟ كوانو سيدي، كوانو ولا بوكليب، غير فك عنا هاد الحيرة خلاص. 1000 درهم للطونه الحاج. شحال كاين؟ 1200 درهم. نقولوا الله يربحك. لا الحاج، 1000 درهم للطون، غنعلفوا به غير البهايم ولا نعطيوه للدجاج؟ الله يربح سيدي شارج. هذا من اللوزين ديال ال conserve، كنعرفو مزيان، ما كيشريش والو. سير جيب الكاميو. الحاج هادشي اللي كدير فيه راه حشومه عليك. واش عوض الله هاد الحوت اللي عندك ما كاينش بحالو في السوق وباغي تبيعوه بالرخاء؟ راه الحاجة اللي كتبان لك انت في عينيك عطيها النظرة، راه في عينين الناس اخرين ما كتسواش بصله. بطبيعة الحال انت ضربتي عليه تماره وتكرسي في البحر باش تطلع الحوت، كيبان لك بانه هو سيد الحوت هذا اللي كاين، ولكن في نظر البياع والشرايه راه ما كيسوى والو، هذا قانون السوق. لا الحاج كاين شي تخرميزه، ماشي كاين شي تخلويض هنا. شوف اولدي، لقى لي انت الشاري وانا مستعد نبيع عليه بالثمن اللي بغيتي انت. اش كدير هناك؟ مالك كتاخذ من عندي الحوت؟ علاش ما جيتيش؟ واش غادي نقول لك، الله غالب، انا راجل غير دريويش ومولا وليدات. اش جاب الوليدات الهضرة دابا؟ انا بغيتك تاخذ هاد البيع وشري حتى كتقول لي الوليدات. اش غنديروا؟ راجل ديال كارطون. الحاج انا راه غادي نتسطى وغادي يخرج لي العقل الحاج انا. او حتى واحد في مالين، لا الحوات لا البياع لا الشراي لا courtier، حتى واحد ما بغى ياخذ الحوت، بحال حاطين لهم السيوف على عناقهم ولا شنو؟ اش بغيتينا نديرو حنا؟ ما نقدرش نبزز على الناس يشريو. ولكن تقدر تبزز عليهم باش ما يشريوش. اش باغي تقول بهاد الهضرة؟ راك عارفني اش بغيت نقول الحاج. اسيدي مالك انت ومال هادشي كله؟ خلي الله يجازي كل واحد على فعله. لا سيري عطيني ابتسام، بعدي مني، سيري قابلي حريتك وديك الكروسه ديالك، بعدي مني. تقدر تقول لي علاش بعتي لهاد الخينه بالضبط وماشي لشي واحد غيره؟ عطيت لهاد السيد بالضبط حيت هو الوحيد اللي ساومنا. ساومكم على الكوانو ولا باش يتكونسيرف؟ هاد الخينه انا كنعرفو مزيان، هذا من المعمل ديال ال conserve، وهذا الكاميو هذا ديال المعمل، ما تقولش لي لا. وداك التخلويط ديالكم وداك التنوعير اللي كتطبخوا فيه وحنا وسط جهنم ديال البحر راه عقنا به، لعب قديم الحاج. تقدر تقول لي علاش 4 ولا 3 طن؟ يلاه معنا الميزان تشوف بعينيك. مشي معاك الميزان؟ ما تصحابني فار ديال البحر بحالك، الميزانات كلهم مغشوشين. شوف لاخر مرة كنقول لك دير فمك الجام. انت اللي غدير فمك الجام الشفار، ولا ما سكتيش غادي نقطعوا لك دابا. انا انت شفار، انتم بكلكم شفاره، وباش بثمن الكوانو ها كتضحكوا على عباد الله وتاكلوا لهم دمهم ولحمهم وعرقهم. انا غادي نوريك اش كنسوى الرياحي، غادي ناخذ حقي بيدي. طلع. طلع ما يكونش راس قاصح، كون كتسمع الكلام. عندي كلام مهم باغي نقولو لك، ثق بيا. خذ 1500 درهم للطون وخلي لي الحوت. الحاج وريد، واش كنتي تصدق هادشي اللي شفتي وسمعتي غير هكاك بلا ما تضرب لي شي حساب؟ كيفاش؟ هاد الحوت راه تشرى هاد الصباح l'usine ديال ال conserve. 3300 درهم للطون، وانت الا عطيتيني 3500 درهم غنخليه لك. إيه ولكن انا ما بغيتش شي نعطيها الثمن. وبشحال غادي نبيعو؟ ما غادي يكون غير الخير وغتربح فيه ان شاء الله داكشي اللي بغيتي. واش ما شتيش كيف داير؟ غادي نعطيك 3500 درهم ولكن ما نزيدك الساس. اسيدي 3500 4 طول ب 14000 درهم الله يربحك. ويلا الميزان وندوزو للفريكو. عندك الورقة الطبيب؟ واجدة. مرحبا بك، تفضل. تفضل. ما غنقولش الدار داركم. اشرب قهوة اتاي؟ لا ما بغيت والو. شي سيجار؟ ما كنكميش الحاج. اسمع ولدي، انت ظاهر ليا قريب دير شي كعيه، ولكن راه ماشي الغلط ديالك انت، حيت يمكن ما فاهمش، ما عارفش شنو هو قانون اللعبة. اش من قانون كدوي عليه الحاج؟ قانون تخطفوا عباد الله وتاكلوا لهم عرقهم وهما ساكتين وسادين فمهم. تاكلوا عباد الله؟ شتي بالزربه الكلام الكبير. اجي نتفاهموا انا وياك غير بالعقل، اعطيني ونعطيك، وشوف واش انا اللي عندي الحق ولا انت. انا راجل عندي باركوات، الاخر فيهم مقوم عليا بكثر من 300 مليون. هادشي كلشي مصاريفي انا، ما عندي لا مساعدة ديال الدولة ولا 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 ولا. انا الحمد لله عندي خنز الدنيا، معيش معايا اكثر من 30 ديال البحرية، وسد الفم القومان. بغيتي نوض انا نقسم مع هاد الناس هذاك الشيء كله اللي حياتي كلها وانا كنحرص عليه، نعطيهم من فلوسي؟ واش هذا معقول؟ يكون بعقلك. شكون اللي كيشري الشباك؟ شكون اللي كيصلح الموتور الا خسر او يجيبو جديد؟ شكون اللي كيشري les appareils هذاك السونار والرادار باش كتخدموا؟ شكون اللي كل نهار كيدير ال plein المازوت باش تخرجوا نتوما تصيدوا؟ ماشي انا. ايه ولاني شكون الحطب المحروق في هذه العافية؟ شكون الحطب المحروق؟ اسمع ولدي، انا كنعرفك بلي انت بحري مزيان و capable وكتخدم بدراعك وناوي تجمع شوية ديال الفلوس باش تاهل، هادشي كلشي مزيان، انا مستعد نعاونك. اش ظهر لك الا درتك انت هو الرئيس ديال الباركو؟ ها؟ وعلاش هادشي كله؟ باش دير داكشي اللي الرئيس خليفة ما قدرش يديرو، باش تسد الفام لهذوك عباد الله ديال الباركو اللي ولاو كلهم دايرين ليا فيها زعامه. الحق نبغي نخدم على الريق، بغيتك دير معاهم السياسة ديال الخيل، وقت الزيار مرحبا، ووقت اللعب طلق بلا تحنحين. انت البحرية كلهم عندهم الثقة فيك، ما غادي يكون عندك مشاكل معاهم. وانا من جهتي بطبيعة الحال زيادة على الاجرة ديال الرئيس غادي نزيدك 10% من الارباح. اش قلتي؟ بلا ما تكمل الحاج، انت هو سبب هاد التخلويضه هادي، انت هو سبب هاد المشاكل اللي حنا عايشين فيها. ايوا سيدي ديك الترايسي ديالك غملها، وديك 10% اللي غتعطيني انا ياكلها، ودابا يطوال ويعجبك. شوف لك شي واحد غير انا، ما صلحش لك. الله يعاونك.